السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم مع ديليس ام وئام. كما كتشوفوا البنات، بغيت نشارك معكم هاد الطلبيات اللي خدمت مؤخرا: صابلي البهله، حلوة اللوز، الفقاص. هادو غير بعض الصور من الخدمة اللي كنت خدمت، كنتمنى تعجبكم. والبنات اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، انا كندير جميع الحلويات، مملحات، بسيطلات، حلوين ومالحين. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، ما عليها الا تواصل معايا في الانستغرام ديالي، غنخلي لكم في اخر هذا الفيديو. دخلوا عندي الانستغرام، خليو لي message في الخاص وغادا نجاوبكم ان شاء الله. المدينة اللي كاينه فيها انا هي مدينة ديال حد السوالم. بالنسبة للتوصيل كندير التوصيل في مدينة حد السوالم، بير جديد، سيدر حال، المهم المناطق هكا اللي قرابين ليا، قرابين لحد السوالم كندير ليهم التوصيل. اللي بغات شي حاجة تخلي لي message في الانستغرام ومرحبا بالجميع.